عبرة الزلازل. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. الله وكل ملكا يهز الجبال فتحصل الزلازل. انظروا إلى هذه الأسطوانات العواميد كيف تكسر بعضها من أثر الزلازل. ها نحن في بعلبكة في لبنان، وهذه عبرة عظيمة لنا أحبابي. هذه الحجارة العظيمة الله تعالى زلزلها، فكيف يوم القيامة حين تنسف الجبال ويسيرها الله تبارك وتعالى تظنها أنها تمر مر السحاب. هذه عبرة، فلنعمل لتلك الساعة. نحن نؤمن بيوم القيامة ونؤمن بالملائكة وأن الله وظفهم بوظائف، وجعل الله الزلازل والبراكين للاعتبار، وأن الله يقول لعباده يا عبادي خافوني، يا عبادي اتقوني. أسأل الله أن يرزقنا الخوف من الله وتقواه بجاه حبيبه المصطفى. والسلام عليكم ورحمة الله.